شاء الله ام طلال وام سوزان واحلام يكونون ضيوف البرنامج. ام طلال وام سوزان نسبة كبيرة راح يكونون ايه، okay. شلون ما شلون، هذا شيء طريقتي. احلام لا، ما راح تكون ضيفة في كشف حساب، وما عرضت عليها وما عندي نية لعرض عليها.